أهلا وسهلا بجميع الأصدقاء. طبعا اليوم الحكومة تحاول أنها تسوق بعض الفتات على أنه إنجاز، وكتحاول بواسطة الإعلام وبعض الصفحات أنها تسوق لهذه الزيادة ديال 1000 درهم على أنه إنجاز تاريخي، مع أنه هذه الزيادة أولا خلقت واحد التمييز بين القطاعات، لأنه تم استثناء بعض القطاعات بحجة أنه تمت مراجعة الرواتب ديالهم والأجور ديالهم بحال التعليم والصحة. ثانيا أنه 1000 درهم مقارنة مع ارتفاع الصاروخي ديال الأسعار ما كيساوي والو، وكيجيو شي وحدين وكيقول لك هذا إنجاز تاريخي، هذا إنجاز لم يسبق مثله في التاريخ. فإذا مشينا بمنطق أنه لم يسبق للحكومات السابقة أن أعلنت عن هذه الزيادات، وإذا مشينا بمنطق أنه الحكومة قد أبلت البلاء الحسن عندما باشرت هذه الزيادات، راه كاين زيادة ديال المعيشة لم يسبق في المقابل مثلها في التاريخ. المغربي اليوم يتمنى فقط أن تعود الأسعار إلى سابق عهدها. فإذا كانت غير 1000 درهم مقابل زيادة صاروخية، مقابل إصلاح التقاعد اللي غيخلي الموظف في آخر أيامه أنه يمشي يقلب على عمل بعد تقاعده، فأكيد بلاش منها. ما نلاحظه أنه الجميع الآن يطبل للإنجازات، طبعا إنجازات وهمية يحاولون تقديمها على أنها إنجازات حقيقية، يحاولون ترسيخها في ذهن المواطن المغربي، يحاولون ترسيخها في ذهن الموظف المغربي. 1000 درهم مقسمة على شطرين، نط عليها القيامة في وسائل التواصل الاجتماعي وفي المواقع الإلكترونية وفي الجرائد والإذاعات. الكل يكتب، الكل يعد تقارير صحفية احتفالا بهذا الإنجاز العظيم. قال لك سيدي الحكومة تعاملت بسخاء مع الموظف وزادت 1000 درهم. ما كيقولوش ما هو المقابل من هذه الزيادة. شنو هو هذا المقابل؟ المقابل هو إصلاح التقاعد. ما أعطته للأسف الحكومة باليد اليمنى ستأخذه باليسرى، وراكم عارفين خطة هذا الإصلاح الذي سيكون بسواعد الموظفين وعلى حساب جيوبهم. والمقابل أيضا هو تمرير قانون الإضراب. هذه المخرجات ديال الحوار هي حسب اعتقادنا مخرجات لضر الرماد في العيون. هذه المخرجات ديال الحوار أظهرت ضعف النقابات في تدبير هذه الحوارات مع الحكومة والدفاع كذلك عن مطالب الشغيلة. ومع هذا الشيء اللي وقع اليوم، شنو غادي نتوقعوا فيما يخص التقاعد؟ يعني العربون باين. من عجز عن الدفاع عن الشغيلة وعن مصالحها فيما يخص زيادة في الأجور، هل يستطيع أن يدفع عن هذه الشغيلة تلك الهجمات التي تحاول النيل من تقاعدها؟ اليوم كاين مشكل الإخوان في من يمثل الشغيلة. بصراحة نقولها، من يمثل الشغيلة اليوم؟ من يمثل الشغيلة اليوم ليس على قدر المسؤولية. يجي شي حد يقول لك لا، راه الشغيلة هي اللي ماشي في المستوى. احنا اليوم ما كنهضروش على الشغيلة، احنا اليوم كنهضروا على من يمثل الشغيلة وعلى من يجلس للتفاوض باسم هذه الشغيلة وكيعطي وعود ويمني بأنه غيكون في المستوى في الحوارات مع الحكومة. اليوم كنشوفوا هاد المخرجات كيبان لنا العربون باين من دابا. شنو غادي نتوقعوا في ملفات ثقيلة، ملفات اللي كتهم جميع المغاربة؟ كنتوقعوا انتكاسات، لأنه المؤشرات كلها تظهر أنه القادم سيكون أسوأ. دابا منين تجي نقابة وتقبل بهذه المخرجات
واش غادي ترجع الثقة المفقودة في النقابات؟ كلنا نعرف ما يقال عن النقابات الآن، هذا هو الواقع، وعن العمل النقابي في البلاد. ولكن تصور مع هذه المخرجات الصفرية أين ستصل صورة النقابات عند الشغيلة؟ رجال ونساء التعليم أزيد من 3 أشهر مثلا من نضال ومن التضحيات ومن التوقيفات تم استثناؤهم من الزيادة العامة. واش زعما هاد الناس هما اللي جبدوا النحل على الحكومة؟ والحكومة راه كانت تظن أنها ربما ستمرر ما شاءت من الإصلاحات بدون لا زيادة ولا هم يحزنون، ولكن كان للتنسيقيات رأي آخر، ودابا كيتم الاستثناء ديالهم. هاد 1000 درهم تمعنوا فيها جيدا الإخوان، وراقبوا جيدا، ستصل إلى العالمية، سيقولون بفضلها في الحكومة ما ليس فيها، وسيشكرونها على كرم لم يسبق مثله في التاريخ، بل سيقارنونها بحكومات عريقة وبإنجازات دول غربية، وسيصفقون لها بكل حرارة عكس ما كانوا يفعلون مع الحكومات السابقة. دابا النقابات منهمكة في دعوات الشغيلة للاحتفال بفاتح ماي، لكن بماذا ستحتفل الشغيلة؟ واش بالإنجازات الوهمية؟ واش غتحتفل باقتراب موعد تمرير قانون الإضراب؟ واش غتحتفل بالاقتطاعات لصالح صندوق التقاعد؟ بماذا ستحتفل هذه الشغيلة؟ هناك الإخوة اليوم أزمة من يمثل الشغيلة. هذا الشيء اللي بان لنا منذ أن بدأ الحوار وإلى حدود هذه اللحظة التي خرجوا فيها علينا بهذه الإنجازات الوهمية. تحياتي.